الخصوم المتوقع. Qui va jouer long et qui va essayer de gagner le premier duel. S'il ne gagne pas le premier duel, de gagner où tombe le ballon et de là faire leurs actions. Donc nous autres, on a un peu un autre style de jeu. Moi, je veux que mon équipe garde le ballon parce que si tu gardes le ballon, tu as une possibilité de marquer. Et aussi longtemps que tu as le ballon, l'autre équipe ne peut pas marquer. C'est assez simple, mais c'est la vérité. De nous encore, si on arrive à gagner demain, on sait qu'on sera pratiquement qualifié. Donc ça, c'est vraiment une bonne chose. Maintenant, il faut surtout bien se préparer parce que le match aller, on a peut-être trop sous-estimé l'adversaire et c'est ce qui a fait qu'on a fait 0-0. Maintenant, on est prévenu, on sait que l'adversaire va être très agressif et il faut qu'on soit prêt. إذا الرفاق في مهنة المتاعب دائما ما يعانون خاصة في الأدغال الأفريقية، واليوم ونحن على بعد فقط ساعات معدودة ربما من لقاء أفريقيا الوسطى والمنتخب المغربي الحاسم في التصفيات. نستضيف الزملاء في راديو مارس هشام الخليفي الرئيس المدير العام، وأيضا لينو باكو الصحفي في راديو مارس. أولا أسلامتكو، ثانيا ظروف جد صعبة هشام هنا في استعدادات الأسود لهذه الموقعة الحاسمة، وربما يعني كما كيقولوا الإبداع يخلق من رحم المعاناة، يعني كما كتكون معاناة وهذا، ولكن في الإمكان أنه يكون نتيجة إيجابية ربما، والمنتخب المغربي فيه شي عناصر مولفين على الظروف الأفريقية. الحمد لله إن شاء الله. دونك بحال اللي قلتي الظروف صعبة، الطقس سخون مع الرطوبه دونك لوميديتي، وكاين اوسي العائق الكبير هو الارضيه ديال الملعب اللي في حاله يرثى لها. دونك كاين بزاف د الحفاري، ما نقدروش نهضروا بان كاين عشب، كاين نبات طالع فوالا الرعي في الحفاري. دونك ساشون كو المغرب راه تنعرفوا كيفاش تيدرج كره، دابا تيلعب تيدور كره، سافا ايتر تري ديفيسيل. لي بينيتراسيون ديال السعيدي اللي تيلعب في كره اللي تيدير لا ديفيرونس سافا ايتر تري ديفيسيل. ولكن الحمد لله داك الماتش اللي لعبوا في السنغال تيطمئننا شويه، تنطمئنوا لانه كانوا رابحين 2-0 وتقاتلوا والتحموا بيناتهم باش ما يتماركاش عليهم ذاك البيت. وهذا الشيء اللي كنعجب لونترينور كيرات صرح من بعد الماتش ديال السنغال بان اللي فرحان به بزاف هو بلوس داك الروح القتاليه باش ما يتماركاش البيت اكثر من الرباح، وهذا الشيء اللي ربحنا تما. وان شاء الله قدام يكون شفنا حنا اللعابه كنا معاهم من وصلوا البارح في الليل، وكاين واحد لا سيرينيتي، مطمئنين اللاعب وواثقين، وان شاء الله ما يكون على خير ان شاء الله. لانه كما قال هشام يعني ربما ماتش السنغال ريفيرونس بالنسبه للمنتخب. ولكن غادي يسمحني الاخ هشام كيدوي على التيران. Le joueur technicien, il joue sur un billard, il joue sur un champ de pommes de terre. Donc le terrain c'est une excuse. Ce match demain tu le gagnes si dans ta tête quand tu te lèves le matin tu te dis aujourd'hui je vais gagner ce match. C'est tout. Et c'est le mental. Et le mental demain, ça va compter beaucoup plus que le physique et que la technique et tout ce qu'on veut. C'est un match très important. Comme disait Hicham, le groupe, il est encore en fin de construction, je dirais. Voilà, déjà, on a un bloc, on a une ossature, on a des joueurs chevronnés, les Benatia, les Kadori, les Bassir, les Haji, Miari, le gardien, tout ça. Donc, c'est des joueurs déjà qui amènent la sérénité aux jeunes. Voilà. واللي نزيدوه هنا دابا بانت التشكيله الرسميه ديال الفريق الوطني المغربي. ما كاين ان شاء الله باينه كنا قلناها، ودابا في هذا لونطريمون بانت التشكيله غيكون الناس الهرماش لا جو ديغي هرماش هي اللي كانت لو سول شونجمون هرماش، ولكن غيدخل بالهندا، غادي يلعب بالهندا وبوصوفه في ميليو تيران. دونك سينون غتبقى لا ميم فورماسيون اللي لعبنا فيها في السنغال. اي سا سي ان بون سين بان دابا المغرب كله تعرف ا2 ولا 3 جوار بخي تعطي تشكيله، اذا الفرقه ولات معروفه، لوساتور معروفه. اي سا سي ان بون سين. انتهت الحصة التدريبية والتفاؤل يملأ القلوب. رحل الجميع في انتظار ساعة الحسم، ساعة طال انتظارها، والمفاجأة الكبرى كانت في الصباح. الشمس الحارقة في بانجي نكثت بالعهد، وصفاء السماء تعكر بغيوم سوداء أغرقت ملعب اللقاء، والذي تحول لبرك من الماء زادت الطين بلة. طال الانتظار واحترقت الأعصاب إلى أن قرر حكم النزال التونسي سليم الجديدي إجراء اللقاء بعد توقف أمطار الخير.
بدأت المباراة والقصة شاهدتموها على شاشتكم ميديان تيفي. رفاق العرب فرطوا بفوز في المتناول لينتهي اللقاء بتعادل بطعم الانتصار، تعادل طرق من خلاله الأسود أبواب غينيا والجابون، وأصبحوا على بعد خطوة واحدة من التأهل، وإن تأجل الحسم بشكل رسمي لموقعة تنزانيا في أكتوبر المقبل. الطريق إلى بانج انتهت هنا، والكل جمع الحقائب من أجل العودة إلى الديار. طائرة المجد من جديد قلت كتيبة الأسود والوفد الرسمي والصحفي المرافق باتجاه المغرب، ولأن في مثل هذه الرحلات كواليس تخفى عن الجماهير، التقطت عدسة الكاميرا نجوما يتألقون في الميدان ويتمتعون خارجه بأخلاق تستحق المدح والثناء. يوسف حجي يصلي لله عز وجل، فيما الكوثر يتلو القرآن الكريم، مظاهر تعكس أخلاق رجال يستحقون بالفعل لقب الأسود التي لا تقهر. Ouais, c'est vrai, on est content du résultat. On aurait pu prendre les 3 points avec un peu plus de réussite. Mais alhamdoulilah, un point, c'est déjà beaucoup pour nous. Malgré le terrain, c'était un peu difficile, les conditions. Mais on est content de ce point-là. Maintenant, on sait ce qu'il nous reste à faire contre la Tanzanie à la maison. Inch'Allah, faudra gagner pour assurer la qualification pour la CAN. أجواء عائلية جمعت المسافرين على متن طائرة المجد، ولكن بشاشة طاقم الطائرة أدخلت طمأنينة للجميع، وأضاف متعة خاصة لرحلة استثنائية من الصعب أن يطويها النسيان. واش غنقول لك، حنا كنعتبروا راسنا محظوظين بزاف، عندنا الشرف ديال الحضور لهذه المباراة، وفي نفس الوقت اكيد اننا كان الشغل ديالنا هو توفير السلامة والراحة الطاقم كله ديال الفريق الوطني. الرحله ديال الذهاب كانت رحله شيقه ممتازه، كانت في كان الراحه موفى لجميع المسافرين اللي هما الفريق الوطني المغربي والطاقم اللي تيسافر معاه وتيسهر على الراحه ديالو. الحمد لله داز في احسن الاجواء وهذه الرحله هذه الحمد لله الفريق الوطني مرتاح نفسيا نقدروا نقولوا الفوز اللي فاز به في هذه الرحله هذه، والحمد لله السلامه ديال الرحله في المستوى والطاقم في المستوى، والحمد لله احنا فخورين بنقل الفريق الوطني المغربي للديار المغربية، ونتمنى ان شاء الله يكونوا دائما من الفائزين، ونتمنى نسهروا على الراحه ديالهم باش يكون لهم باش ندخلوا لهم الراحه المطلوبه. احنا جد فرحانين باننا قمنا بالخدمه ديال الرياضيين ديالنا والمنتخب ديالنا اللي خدم مباراة في مستوى جد عالي، مع أن الأجواء ما كانتش ملائمة بزاف. بعد 6 ساعات في الأجواء وصلت الرحلة بأمان إلى أرض الوطن الحبيب، الهامات مرفوعة والأمل بتأهل قريب إلى الكان ترسخ في القلوب والعقول بعد عودة ميمونة من أدغال بانجي، المدينة التي رفعت راية الاستسلام للأسود وفتحت أبواب التأهل للكأس السمراء. إذا نوفل العوامل اللي قربنا من أجواء تواجد المنتخب المغربي في مدينة بانجي. كنا وعدنا البارح السي مصطفى والسي عبد القادر وأحمد قنطري de faire participer beaucoup les téléspectateurs في لي ديبا ديالنا، لأن البارح مع المباراة ما كانش الوقت باش يعني ندرجوا العديد من الرسائل والمقاطعة. يعني شكر الجزيل بصراحة لكل طاقم ميديان تيفي اللي تنقل عاصمة بانجي، خاصة الزميل المصور فيصل أبروش اللي عانى معي كثيرا خلال الريبورتاجات والتغطية الميداني وأيضا خلال المباراة. إذا برافو توت ليكيب والظروف الصعبة واللي عاشها معنا الجمهور الكريم في نقل هذه المباراة والتخوفات ديالنا لعدم نقل هذه المباراة. الحمد لله مر كل شيء في الأخير على أحسن ما يرام بصوت نوفل وهشام الإدريسي. ظروف فؤاد كانت أحسن في تنزانيا وعنتكلموا عليها بعد قليل. هناك سؤال من مصطفى من الولايات المتحدة الأمريكية وموجه
أحمد القنطري. لماذا لا يتوسط اللاعبون لعادل تعربت أمام المدرب للصفح عنه وإعادته لصفوف المنتخب؟ Pourquoi les joueurs n'interviennent pas auprès de Gareth pour faire revenir Adil? La question de notre ami des États-Unis, Mustafa. Que les joueurs n'interviennent pas dans les choix du sélectionneur, encore moins dans le choix tactique que dans le choix des joueurs. Je pense que c'est une décision du coach. Une décision du coach. والآن نحلوا ونفتحوا صفحة المنتخب الجزائري باش يتكلم معنا سي فؤاد لأنه ذاك يجي شوية النعاس. المنتخب الجزائري إذا وإذا كان المنتخب المغربي قد أبقى على الحظوظ ديالو في خطف بطاقة العبور الوحيدة لكأس إفريقيا عن المجموعة الرابعة، بالمقابل المنتخب الجزائري يعني فقد بشكل شبه رسمي حظوظ المنافسة في بلوغ المونديال الإفريقي، وذلك بعد عودته بالتعادل من دار السلام بهدف لمثله أمام منتخب تنزانيا. قراءة في هذه المواجهة لزميل فؤاد الحناوي اللي قام بتغطية هذا اللقاء ويقربنا أكثر من أبرز ما ميز أطوار هذه المواجهة. بقدر ما حمل مع أمتعته إنعاش الأمل في التأهل للكان القادمة، بقدر ما عاد منكسرا بكمية مماثلة من الحسرة وخيبة الأمل. المنتخب الجزائري اخترق الأدغال الإفريقية يبحث عن فوز يحيي أمل الترشح، لكن هذا الأمل لفظ ربما الأنفاس الأخيرة، والخضر يسقطون في فخ التعادل أمام تايفا ستارز التنزانيين بهدف لمثله. دخل المنتخب الجزائري بعزيمة الكبار وهو يحاول فرض الذات من خلال السيطرة على وسط الميدان، القنطرة المؤدية لشباك الخصم. حضرت العزيمة فقط وغاب التركيز والانسجام وغابت الفعالية الهجومية. فجاء اللاعب ساماتا بلاتيني بتنزانيا ليقص العشب من تحت أقدام أصدقاء الزياني وليسجل هدفا بدهاء وذكاء الكبار وبسوء تفاهم بين مبولحي والعيفوي يذكرنا بأخطاء الصغار. الحارس مبولحي أخطأ التقدير، لكنه كفر عن خطئه ذلك بتدخلات عنكبوتية كتصديه لهذه القذفة المركزة التي كادت أن تضاعف النتيجة لفائدة المحليين، في وقت ظلت فيه العناصر الجزائرية صائمة عن خلق فرص التسجيل بالرغم من حلول أيام العيد. عاد الخضر لمستودع الملابس بخفي حنين بصدمة هدف مساتا وبالضغط الذي مارسه الخصم وبالحرارة والرطوبة الإفريقيتين. أليلوزيتش المدرب الفرنسي الجديد ظل وحيدا في كرسي الاحتياط يبحث عن الوصفة المثالية لتحفيز لاعبيه، والأكيد أنه فطن لاختياراته البشرية الخاطئة فقام بتغييرين بإقحام يبدأ وعامر بوعزة. هذا الأخير أعاد الأمور إلى نصابها باصطياده لهدف تعادل أعاد الخضر للمباراة. حينها كانت الكلمة الفصل للتكافؤ سواء من ناحية الفرص المتاحة وإن كان أبرزها للمحليين من قبيل هذه القذفة لنزار التي مرت محاذية للمرمى أو تلك الصادرة عن سامتا التي أبدع مبولحي في التصدي لها. العناصر الجزائرية في المقابل خانتها الطراوة البدنية لإكمال الجمل الهجومية، وكان عبد القادر غزال آخر من تفنن في إهدار هذه الفرص على قلتها. بنقطة لا تغني إذن ولا تسمن من جوع عاد المنتخب الجزائري من دار السلام ليتبخر حلمه في التأهل، لكن حلم إعادة كرة القدم الجزائرية إلى الواجهة لا زال يسكن ويقطن قلوب الجزائريين. إذا سي مصطفى بسكري، يعني ربما وصلتك أصداء خيبة الأمل بهذه النتيجة لدى الجمهور الجزائري المتعطش للنتائج الجيدة للمنتخب، خصوصا في السنوات الأخيرة. المنتخب الجزائري يعني وصل نصف نهائي كأس إفريقيا، تأهل لكأس العالم، عدم مشاركته الآن يعني بطريقة شبه رسمية في كأس إفريقيا القادمة ربما يخلي يعني واحد يعني غضب للجمهور الجزائري والأوساط الكروية الجزائرية. الجمهور الجزائري يعني هو يعاود يرجع شويه الماضي القريب، خاصه في الاداء في كاس العالم اللي يعني كل الجمهور ما كانش راضي بالاداء. النتيجه معروفه، يعني 3 مقابلات 0 هدف تسجيل ويعني انهزامين.
هذا خلى يعني تساؤلات، وما الشعب يعني الشارع الرياضي ما كانش غالط في يعني في الاراء نتاعو. لما مباشره يعني لعبنا مقابله وديه انهزام، زدنا لعبنا مقابله رسميه مع تنزانيا في كاس افريقيا تعادل في الديار، خرجنا الى